بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حبايب قلبي، نورتوني وشرفتوني والله، ووحشتوني في نفس الوقت. النهاردة بقى هنعمل الفيديو بتاعكم بأول الحلقة بتاعتنا اللي هنعملها النهاردة إن شاء الله. مختلفة برضو عن أي حلقة. الايام دي يا جماعه طبعا انتوا عارفين ان احنا بنجهز بقى يعني كل سنه وانتوا طيبين لشهر رمضان، واللي عايزه تجيب طيور، واللي عايزه اللي عندها بطه، اللي عندها اي حاجه راقده، بتحاول بقى بكل طريقه ان هي تنجز اي حاجه تطلع لها اي خير. اللي بتعمل فقاسه في كرتونه، واللي بتودي، يعني كل واحده بتحاول تلملم مجموعه طيور زي ما انتوا عارفين. يعني هي دي عاده واخدينها من زمان، ان احنا رمضان ده ما يجيش الا واحنا مربين طيور، مجهزين طيور، منضفينها. اللي ما بيربيش بيجهز وينضف ويجيب ويحط في تلاجته. ومتهيألي لنا بقى ان هو رمضان ده كل سنه وانتوا طيبين، انه جاي بس عشان احنا ناكل ونشرب فيه. بس دي عادة. يلا ربنا ما يجيب لنا حاجة وحشة، وما يقطع لنا أي عادة خالص، ويدخل علينا الأيام دي بالخير يا جماعة واليمن والبركات، وما يدخلش على أي حد فيكم أي حاجة وحشة، ويستر عليكم وعلى أولادكم وعلى بيوتكم وعلى كل حاجة في حياتكم يا رب. معلش أنا طولت في المقدمة. بس يعني إيه، بجد والله الكلام ده بيبقى نابع من قلبي، بيبقى طالع من قلبي ليكم والله العظيم، ربنا اللي يعلم. النهارده بقى ان شاء الله احنا هنعمل فيديو. اول حاجه احنا بقى خلصنا، انا جيت بقى الصبح، انا ما بعمل لكمش الفيديوهات الا الصبح. شايفين الجو رايق وهادي وزي الفل اهو. الجو النهارده ما شاء الله حلو. هو مش مشمس ولا حاجه، لا احنا عندنا الدنيا مغممه الايام دي. بس يعني الحمد لله. بدون مطر بدون اي حاجه، يعني لسه المطر ما عطتلناش حقها الايام دي. صبحت بقى، فطرت طيوري وكنست تحتيهم، واكلت الحمام، وقضت مصالحي كلها فوق. وقلت بقى حبايبي بقى اللي لهم حق عليا لازم اعمل لهم بقى اي فكره، اي حاجه يعني تخطر على دماغي لازم اعملها لهم، ولازم اقول لهم عليها. شايفين بقى الجو رايق كيف، والدنيا هاديه ازاي، والسطح بقى كل يوم الحمد لله. يعني عشان ايه ما اسمعش بقى اي كلمه من حد، ومش عشان ما اسمعش كلمه من حد، والله انا بحب النظافه على طول، بحب انظف كل حاجه، تحت وفوق وفي كل مكان، منظفه بقى الدنيا دي كلها. المهم النهارده بقى عشان ما نطولش اكتر من كده، وحبست برضو يا جماعه الطيور. يا لينا عاوزه ايه؟ ادخلي خلي بيتك ومطرحك. عاوزه حاجه؟ لا. سلمي على الناس. طيب عاوزه حاجه؟ المهم النهارده بقى يا جماعه لينا بسلم عليكم. هنعمل بقى فكره حلوه قوي قوي. بجد منتشره في الايام دي منتشره جدا جدا في الايام دي، ويمكن بيعملوها البلاد التانية اكتر من مصر، بيعملوها للطيور، وبيجذب الطيور وبتخليها تطلع لهم انتاج حلو قوي. الفكره دي يا جماعه حلوه جدا جدا، وبتنفع الايام دي، وحلوه بكل الطرق. حلوه، انا هعملها لك بالطريقه دي، وهقول لك برضو تستخدميها في ايه، وهقول لك كلام كتير. بس ايه، ما تزعليش مني ان الفيديو طول. انا يا جماعه ما بعملش الفيديو دلوقتي اقل من 8 دقائق 9 دقائق، ساعات بعمله 10، ببقى مضطره قوي اعمله 10، وعارفه ان مفيش حد هيسمع منه اصلا. 5 دقائق حتى مش هيوصل ل5 دقائق. وانا مش زعلانه، لان في ناس بتبقى بباقات وكده، فانا مش زعلانه. المهم ما تنسانيش بقى في اللايك عشان خاطر الفيديو يترفع، لان الفكره دي بجد حلوه وممتازه جدا، وما شاء الله الاجانب والدنيا كلها بتعملها دلوقتي وماشيه معاها. احنا عندنا الجردل بتاعنا اهو، جردل قديم بقى، اي جردل بقى عندك مرمي قديم، احنا مش هنحتاج فيه في اي حاجه. اول حاجه يا جماعه هنحط فيه كده شويه قش، هنحط فيه شويه قش. بجد انت ممكن تعملي مزرعه طيور، مزرعه من الموضوع ده، بس لو تودي بقى على طول وتمشي في الفكره على طول اهو. طبعا احنا نكتر بقى اللي عندها بقى قش. انا عندي البتاع ده بتاع الذره الشامي، بعمل به على طول اهو. طبعا الناس هتقول لي بقى هنعمل به ايه؟ قشر البيض ده. قبل ما نعمل قشر البيض هنشوف الخير بقى اللي ربنا عطاه لنا، وهعلق برضو كلمتين في الاخر، محدش يقفل الفيديو الا لما يسمع الكلمتين اللي انا هقولهم، بس لحد ما اعمل الحاجه دي. هعمل الحاجه دي وهقول لكم كلمتين مهمين جدا. الخير اللي ربنا عطاه لنا اهو الحمد لله اهو. وفي ناس برضو يا جماعه بتقول لي انت كنت حاطه بيض تحت الحمام. لا، انا لما حطيت البيض تحت الحمام وقلت لكم هيطلع، انا من ساعتها قلت لكم يا جماعه انا مش هرقد وانا هاخده، لان البيض بتاعي ده
انا بستعمله في البيت وعاوزاه ومانيش ضامنه بقى فيه قشره ولا لا، وانا عاوزه الحمام يرقد لوحده او بس اللي هي مضطره تحطه تحت الحمام برضه. فكره الحمام انك تحطي بط تحت الحمام دي والله حلوه جدا جدا جدا، وناس كتيره من جيراني هنا بيعملوها وما شاء الله مالي عليهم البال خير. اهو خير ربنا عطوه لنا يا جماعه من كل ناحيه الحمد لله والله العظيم، شكر ونعمه. فعلا الفراخ دي يا جماعه كنز كنز في البيت، كنز في البيت. يعني انا بعمل لكم الافكار بس بقى ما يعني ايه، يعني سواء بقى عملت ما عملتش محدش يعني محدش ليه ان هو يقول لي عملتيها وديتيها فين حطيتيها فين. اهو عندنا برضه 3 بيضات هنا. خير بقى عطاه لنا ربنا الحمد لله والنعمه والفضل والشكر، وفضلت طول العمر اشكر ربنا، مش هقدر اوفيه الخير اللي انا فيه. بسم الله ما شاء الله. برضو بدل الفراخ البلدي كتير. وهعلق يا جماعه، هعلق في حاجه، محدش يقفل الفيديو، هعلق على حاجه بس اما اعمل لكم الفكره دي. اهو كده عندنا الجردل حبيبه قلبي. هنمسك بقى قشر البط ده. طبعا انت لو عايزه تجيبي جردل بس يا جماعه لازم جردل، لو عندك جردل اوسع من كده شويه يا ريت تجيبي. انا مش هحط طبعا البط ده كله. اهو احنا هنجيب يا جماعه قشر البط ده. انا بقول لكم على البط اللي انا لميته النهارده، فانا ان احط بيضه بطان دي مش مشكله. احنا هنجيب قشر البط بتاعنا ده كده نحط. والله العظيم الفكره دي حلوه قوي يا جماعه، وادخلوا كمان شوفوا ناس كتير عامله الفكره دي في فيديوهات واجانب وكده وناجحه معاهم قوي وتطلع لهم اعلى انتاج. حطي جردلان جنب بعض. ناس هتقول لي هنجيب برنيكه، ناس تقول لي ما اعرفش ايه. لا، اعملي الجردل عشان هي الفراخ ما بترقدش الا في الجرادل، بترقد قوي في الجردل. يعني عندك عشه صغيره كده حلوه اهي. انا بختار كده بحضر قشر البط كده كله زي ما انتم شايفين اهو. بحضر قشر البيض هحطه كله طبعا، وهقول لك برضه تستعمل قشر البط. انا هنعمل منه حاجات كتيره جدا. قشر البط ده مش هنرميه، يعني قشر البط ده انا مش هرميه، هعمل منه برضه فيديوهات كتيره هتفيدكم والله العظيم. اهو هنمسك بقى شويه بط كده، شويه بيض من بطنه كده هنسيب. بس المهم قشر البيض يبقى ملموم يا جماعه، المهم قشر البيض يبقى ملموم في الحاجه بس، لان الفرخه هتاكل قشر البيض ده، الفرخه هتاكل قشر البيض وهتعلي نسبه الكالسيوم بتاعتها، وهتلاقي بيض كتير وقشر بيض وكل يوم مش هتعرف بقى القشر من اي حاجه. فهي تلقائي كده احنا هنحط، لازم نحط البيض، لان انتوا عارفين ان الفرخه بترقد على البيض ما بيشغلهاش بقى ايه. اهو حطي بقى مجموعه البيض اللي عندك كلها. عندك جردل، انا ما عنديش والله جردل اوسع من كده، فانا عملت لكم على الجردل ده، انا عملت لكم على الجردل ده كده. جرب الفكره دي، جربيها بس 20 يوم وتعالي قولي لي. اهو وزعي بقى البيض. طبعا قشر البيض ده يا جماعه مش هيستنى، قشر البيض ده يوم ولا 2 الفرخه. طبعا هو كده زي ما انتم شايفين كده الجردل مليان. هنحط الجردل هنا في الحته دي كده. والله يا جماعه انا ما بعمل لكم الفيديو اللي انا واثقه فيه ومتاكده منه ان الفكره هتنجح قوي. وعلى فكره انا هسيب الجردل ده مكانه كده، وكل فيديو ان شاء الله هبقى هقول لكم عملنا ايه. اهو شوفي بقى طبطبي في اي حاجه كده، وقف الجردل بحيث الفرخه تطلع ما تكسرش حاجه، وتنيه كده شويه، يعني تنيه كده شويه ما تخليش قاعد راكح. اهو شايفين. طبعا الفرخه بتاعتك، انا فراخي كده بتبيض هنا، بتبيض هنا ان انا حاطه لها رقوبه، عشان اقول لك المقصود من الفيديو ايه. انا حاطه لها رقوبه، هتاجي تلاقي البيض هنا مرصوص كتير بقى بقشره بكل حاجه، هتاجي البيضه تلقائي. انا والله لو اعرف امسك فرخه، لان انا ما عنديش فراخ بترقد دلوقتي، الفراخ بتاعتي لسه صغيره. هتاجي تلقائي كده تلاقي البيض وقشر البيض والجردل ده مليان بيض، تلقائي هتاجي الفرخه راقده جواها تلقائي كده بدون اي كلام وبدون اي حديد. هتاجي الفرخه راقده جواها ومعشش على البيض بتاعها. هتبص لحواليها هتاكل قشر البيض، هتنتش قشر البيض بتاعها ده وتاكله، لان انتوا عارفين البيض بيكتر نسبه الكالسيوم عند الفراخ. فهتاكل قشر البيض، طرف ما هي راقده هتاكل قشر البيض، هتنقي. وفي نفس الوقت هتبص في الجردل هتلاقي بيض كتير. هي الفراخ يا جماعه كده لما بتلاقي بيض متكون في كل مكان بتجي راقده عليه. طبعا في ناس ما بيبقاش عندها بيض،
ما بتبقاش عارفه ان حطت بيضه ولا اتنين الفرخه مش هترقد. فانت اي قشر بيض متكون عندك اعمليه وحطيه كده في جردل، وحطي بطان 3 4 وطرف مهراء، ده الفرخ هتبيض جنبها وهيرقدوا وهترقد. عايزه تشتري لها بيض اشتري لها. الحاجه بقى اللي انا عايزه اعلق عليها وعاوزه اقولها لكم، معلش انا طولت معاكم الفيديو. الناس بتقول لي ده بيض مزارع. ده يا جماعه حد يقول البيض ده بيض مزارع؟ البيض المزبزب اللي طالع لبره ده اهو نفس بيض الفراخ بتاعتنا. عمري بيض المزارع ما يبقى كده. بيض المزارع بيبقى مدور، وانا هجيب لكم بيض المزارع مع ان ما بيدخلش بيتي، بس هجيبه لكم اهو نفس البيضه دي نفس البيضه دي. بيض المزارع بيبقى مدور مفيش الزقم ده اهو. بيض البلدي بتاعنا اهو، والبيض التانية نفس المشعر نفسي. بس اعملي يا حبيبه قلبي الفكره دي والله العظيم هتشوفي انتاج ما عمرك شفتيه. والفكره برضو اللي تحت الحمام، حطي اي بيض موجود عندك تحت كل حمامه، حطي 5 6 بيضات وسيبيهم هيطلعوا لك. هتكوني بيض من هنا وبيض من هنا وبيض من هنا، هيطلع لك كتاكيت، هتبقى الدنيا معاكي زي الفل. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.